الله أكبر، آثار دمار قصف الميج 12/4/2013. الله أكبر، قصف عنيف، قصف عنيف على، قصف عنيف على حي طريق السد بدرعا المحطة 12/4/2013. انظروا يا عرب، وين الرؤساء؟ اقعدوا على البناية. طيب.